السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات لاباس عليكم؟ بخير، اموركم لاباس؟ مرحبا بكم في فيديو جديد ونهار جديد ان شاء الله. نبداو بالصلاة على النبي قبل ما ننسى، اللهم صل وسلم وبارك وانعم واشفي على حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، امين يا رب العالمين. ايوا البنات نهاركم مبروك. بديت معكم هكا الفيديو في الصباح، نتمنى ان شاء الله يوصلكم ويعجبكم. ايوا اول حاجة بديت بها هو انني غادي نشعل على الماكينة، عندي شي حويجات غادي نديرهم ونشعل عليها وندوز ان شاء الله نكمل معكم النهار كيفاش داز. واللي كنتمنى كيف ما قلت لكم يوصلكم الفيديو ويعجبكم الى وصلكم ان شاء الله. ايوا واش كتعاودوا البنات؟ لاباس عليكم؟ اموركم، عائلتكم، وليداتكم، الصحة ديالكم، الاحوال، كلشي بخير الحمد لله البنات. صافي هنا غادي نمشي معكم مباشرة باش غادي نرد الغدا، حيت ما عنديش شي روتين اللي نشارك معكم هكايا في الصباح. شنو درت في الصباح؟ راه كنت اللي قلت لكم داك النهار، نهار السبت، كنخلي الشقة حتى كاع العشية، كنصبن غير في الصباح، وداك التياق والجميع ديال الدار كنخليه حتى العشية. صافي صبنت غير دوك الحويجات وصبنت السبرتيلات ديال البنات وداكشي باش كيقراو وصافي. دزت هنا البنات كنت درت الكرداس والقديد باش غادي نديرو الغدا، درتو هكا في الكوكوط على حساب يطيب، درتو في الكوكوط البنات. والله بنات الا واحد الطويجين ما شهيتكم فيه بالنسبة للبنات اللي كياكلوا القديد وسميتو راه غادي يعرفوني علاش كنهضر. قلت لكم درتو في الكوكوط وخليتو طاب مزيان مزيان، راكم عارفين كيبغي شوية هو الطياب. صافي من بعد غادي نزيد عليه الخضيره، غادي ندير غير الخضيره، غادي ندير غير القرعة وندير السلاوي. صافي انا درت داك الطاجين ديال تمازيرت، داك الطاجين ديالنا حنا موالين البلاد هو اللي درته البلاد. يعني ما عادش ما يغركمش المنظر، راه البنات راه فيه البنه بنين، واخا تشوفوا هكا خارج بنين. عرفتوا كيفاش جا فاش طاب، راه جا زوين صراحة. المهم هذا هو غدانا، وقلت نشاركو معكم هكا ما شهيتكم البنات، حقكم في الجنة ان شاء الله اللي شهيدها، حقكم في الجنة البنات. ايوا صافي هنا كنقد كيف ما كتشوفوا، درت القرعة الحمراء، هنا غادي ندير القرعة، عفوا غادي ندير هذا السلاوي حتى هو مع السلاوي جديد كيجي زوين، هو الا باقي جديد. ايوا صافي هادشي اللي كاين، كنحاول انني نشارك معكم كلشي بابسط الامور وبابسط التفاصيل ديالها، وكل حاجة كنحاول انني نقربكم مني ونقربكم من اليوميات ديالي كيفاش كيدوزو. والحمد لله اللهم لك الحمد، داكشي اللي قسم الله راه كنشاركو معكم، وكل نهار والرزق ديالو، الانسان غير يكون بصحيحته صافي هادشي اللي كاين. ايوا صافي البنات هنا الطويجين ديالي صافي تقريبا راه درت ليه الخضرة كاملة، غادي نغطي عليه ونخليه من بعد، وغادي نزيد عليه غير واحد جوج فلفلات من الفوق حارين كيف ما غادي تشوفوا. نزيد ليه شوية ديال الملح على الخضيره، حيت على حساب القديد غادي ندير غير شوية ديال الملح من الفوق. وهنا كنقطع عليه القزبور، غادي ندير ليه من الفوق القزبور، غادي يبان لكم هنايا القزبور عندي شوية جديد كيجي زوين صراحة في الطاجين بحال هاد الطريقة اللي درت ليه. المهم راه الفيديو موضح راسو البنات، داكشي اللي كاين راه كنحاول انني نشاركو معكم. صافي هنا كيف ما قلت لكم درت شوية ديال المليحه من الفوق، غادي يبان لكم كلشي. المهم راه كيف ما كنقول لكم دائما الفيديو راه موضح. صافي غادي نغطي على الطويجين ديالي، صراحة خاصني شي طاجين البنات، هذاك راه غادي يبان لكم الطرطق واش كيمشي راجلي للسوق دائما كينساه، والله العظيم خاصني شي طويجين. هذاك الطرطق من تما مني متا هو هكاك. داك النهار نيت درت ليهم السردين العشاء، درت دوك الكواري، والله الا درتو في ديك الجميلة الصغيرة اللي بحال الطفال وعندها داك الغطا ديال الدجاجيه فاش درتو، حيت كيف ما قلت لكم. الطاجين طرطق. وإلا درت الحوت كلشي هذاك البلول وداك الشيء وداك الزيت وداك الليدام كلشي غادي يمشي ليا. راكم عارفين الحوت كيبغي شوية داك شوية ديال البلول. صافي البنات هنا واقيلا راه نسيت التليفون شاعله، والله الا نسيت، والله راه تنشوف هاد اللقطة هادي، راه غطيت على الطاجين خليته يطيب وراه نسيت. سمحوا لي البنات، والله الا نسيت البنات، ما يمكنش ليا دابا باش غادي نقص الفيديو حيت راني الهضرة غادي خصني نعاود من الاول. والله العقل البنات كما بقاو، حق الله العظيم الا العقل ما بقاش البنات. ايوا هادشي اللي كاين. بالنسبة للبنات ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الحل بالنسبة للبنات اللي فيهم هكا الحبوب في وجههم، اللي بغات الحل غير واحد الحاجه، المهم غير واحد المكون كنشريوه، ماشي شي وصفه من الدار، غير واحد المكون البنات اللي بغات نشارك معاها الوصفة تقولها ليا في التعليق ونشاركها معكم ان شاء الله في شي فيديو. واخا داك الزيت اللي كنت قلت لكم البنات ديال القمر، قلت لكم واش بغيتو نشاركو معكم، الساعة ما حتى وحده ما قالت لي هذا. صافي داكشي باش ما شاركتوش معكم ماشي مشكل. ايوا والله الا كنبغي نشارك معكم داكشي اللي كاين فعني، الصراحة كنبغي نشارك معكم داكشي اللي كاين فعني. المهم البنات بالنسبة لهذا المكون هذا والله الا كينقي الوجه من الحبوب، شفتو وجهي كيف كان قبل السيمانة، هذا دابا كنستعملو بالسيمانه وراه بان ليا الفرق تبارك الله في وجهي. وقلت نسولكم مربى ماشي وحده عندها البشرة ديالها هكا حساسة بحالي، تبغي نشارك مع هذيك الوصفة. صراحة نفهاتني الوصفة داكشي باش بغيت نشاركها معكم. راكم عارفين البنات الحبوب والله الا كيقنطونا، والله العظيم الا كيقنطونا. راكم عارفين حنا كنبغيو شوية نكونوا شوية انيقات ويكون الوجه نقي. صراحة اخطر حاجة هي الحبوب، ما كيبغيش البنات يتنقى، واخا حنا كنبغيو نقيو راه ما كيبغيش يتنقى. صعيب هو باش يتداوى اصلا، خاص يتداوى وخاص يتنقى من الداخل بحال الا كيتداوى من الداخل. ايوا ان شاء الله البنات كيف ما قلت لكم خليو لي في التعاليق الا بغيتو نشارك معكم داك المكون، صراحة راه موجود ويمكن كتعرفوه، المهم راه معروف، غير هو انا نفعني وقلت نشاركو معكم. هنا كنت صايبت واحد الكيكه البنات وما شاركتهاش معكم، ما بغيتش نشاركها معكم. درت صراحة واحد الكيكه هكا البنات، وشنو غادي نقول لكم البنات، انا غادي نعطيها 100 على 100، 100%. يعني والله الا عرفتو فاش كتصبح، في الثلاجة حيت كلينا منها، راه درت ديك الطاوه الكبيرة البنات راه فيها 24 قطعه، حسبتهم 24 قطعه اللي درت فيها. عرفتو فاش كتبات في الثلاجة البنات ما تشبعوش منها، مع ديك la crème كتدخلها مزيان وكتبرد وكتجي البنات رطبه وزوينه، والله الا كتستاهل زعما التجربة البنات. عجبتني انا هادي بعدا كنعطيها، تنقيت كيف ما قلت لكم 100 على 100، 100%. شوفوا البنات راه كنحاول غير انني نوريكم وما سخيتش بها، كندوق ونعاود ندوق. زوينة البنات، وزينتها هكا غير بداك الكاوكاو المر من الفوق كيف ما كتشوفوا، كيجي حتى هو في التزيين كيجي صراحة زوين. درت ليها la crème هنا راه كنت كنحسب معكم، والكيكه الا بغيتوني نشاركها معكم ماشي مشكل، ان شاء الله شي فيديو اخر وقت ما درتها ثاني نشاركها معكم. قلت لكم البنات صراحة كتجي زوينة بزاف، والله الا كتجي فنه. صافي البنات هنايا من بعد ما درنا كاسكروت كيف ما قلت لكم درت لهم هذيك الكيكه. صافي هنا غادي ندوز ان شاء الله باش غادي نجمع هاد البيت، عندي هاد البيت البنات غادي نسوسو، غادي نحيدو كيف ما قلت لكم. كل اسبوع، كل نهاية الاسبوع كندير حاجة في الدار، ما بقيتش كندير ديك الروينه في وسط السيمانة، ما حيلتي الدار، ما حيلتي البنات، ما حيلتي على سميتو. دابا معوده نفسي باش انني كل ان شاء الله، قلتها الا قالها الله، نهاية الاسبوع غادي نبقى ندير بيت ولا كوزينه ولا شي ركنه. المهم الا عندي شي حاجة غادي نخليها حتى نهاية الاسبوع. هاد البيت البنات غادي يبانوا لكم هذوك السيكان ودوك الحوايج، راه دوك الحوايج ديال عكوزتي اللي كتبيع. السلعة ديالها اللي كتبيع، وكنا حاطينها في ديك البيت اللي كنت كنشاركها معكم. راه ديك البيت البنات راه دابا ولات عامرة، حطيت فيها انا من ناموسيتي فوق الصادي، حتى هي حطيت فيها ناموسيتها شي بونجات شي حاجة. المهم عامرة دابا البنات، ما بقاش فيها البلاصة، بحال الا قلتو درناها البيت ديال الخزين، فهمتوا؟ كنحطوا فيها شحال من حاجة، فيها الدقيق، فيها داك القمح اللي عندنا، فيها المهم شحال من حاجة، فهمتوا؟ ايوا داكشي علاش البنات جبتهم لهنا، وماشي مشكل ما شدوا البلاصة ما والو، هما اصلا حوايج جداد ونقيين. ونيت هاد البيت جاتنا حدا الباب، الا جات شي وحده بلا ما تدخل تاني حتى لوسط المراح اللي باش تشوف الحوايج كيدخلوا direct حدا الباب. صافي البنات قلت باش غادي نسوسني هذا البيت كيف ما قلت لكم. اول حاجة هو انني خاصني نجمع هاد الزربيه باش حيت غادي نحيد كاع الحصيرة وندوز نشطبها كاملة كيف ما كتشوفوا. هنا غادي نعيط على خديجة باش انها تعاونني حيت كيضرني الظهر البنات، وحتى عندي المصران ماشي كدير لكم فاش كنكثر الثقل كيضرني. وياكم البنات بالنسبة للبنات اللي عندهم المصران، راه المصران راه كيضروا الثقل. ايوا صافي هنا جمعت الحصيرة، صافي حطينا هذوك الحوايج تما. دوزت على داك الجنب باش غادي نردو الحوايج الاخرين لداك الجنب الاخر. هنا كيف ما قلت لكم اختي كانت كتعاوني حتى هي. ايوا كل واحدة شنو كيدير، انا كنخدمهم كاملين، كل واحدة شنو كدير. حتى بناتي كل واحدة المهم كنديروا لي الدكة كنتعاونوا. ايوا لا اله الا الله محمد رسول الله، والله الا هادشي كاي. صافي المهم غادي نكمل باش غادي نشطبها ونوريها لكم ان شاء الله كيفاش غادي تكون. غادي تكون البيت بسيطة ديال الدروج ديال الناس المساكن. البساطة البنات، داكشي اللي كان راه كنحاول انني نشاركو معكم، وكيف ما قلت لكم كنتمنى يعجبكم داكشي اللي كنشارك معكم. وهادشي اللي كاين البنات، قبلوا علينا اللي كاين. كان هذا هو الروتين ديالنا ديال هذا النهار، هادشي اللي كنت غادي نشاركو معكم، وهادشي اللي كاين، هادشي اللي درت في نهاية الاسبوع. كيف ما قلت لكم رخفوا شوية على نفوسكم. درت البنات غير صبنت الحوايج كاملين داكشي باش كيقراو البنات السبرديلات ديالهم، ودرت لهم غداهم اكيد، ودرت لهم ديك الكيكه الكاسكروط اكيد. صافي ودزت باش غادي نجمع هاد البيت، يعني هو اللي درت في هاد الاسبوع، فهمتوا؟ هو اللي دخلت ثاني في هاد نهاية الاسبوع، هو اللي دخلت في الروتين، هو اللي دخلت هاد البيت. اما الصابون والكوزينه والغدا وداكشي راه روتين عادي، يعني كل نهاية الاسبوع نبقاو نديرو حاجة وحده. هادشي اللي كاين البنات، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم.